نهضة بركان، والرئيس يعني الرئيس خاطر هو الرئيس الفعلي تاع نهضة بركان. السي فوزي القجع. اغبياء، لماذا اغبياء محمد؟ ما داروا اشهار مجانا لقضيه الصحراء الغربيه. تواطؤ، انما رئيس الاتحاد التنزاني لكرة القدم يخشى لقجع داخل كان 25. الكاف، يخشى لقجع، يقول لك انا اليوم نروح نمشي نعمل تربص في الجزائر، غدا لا اجد نفسي ولا في اي لجنة من لجان الكاف، لانه لقجع يتحكم في كل شيء الان في وكاين الكاف. 25 اتحادية محمد يقدروا يحطموا هذا الفساد اللي موجود في الكاف. اليوم لازم تحبس هذه المهزله، حتى الرئيس تاعهم لازم يحبس. احنا نناشد هاد الناس هذوما، حتى اللاعبين القدماء اللي راهم موجودين في بين سبور، يعني كيما رفيق، كيما طارق دياب، كيما اللاعبين المصريين، لازم تنتفضوا اليوم، لان هذا الانسان هذايا راه داير الكره الافريقية الى ما لا يحمل عقباه. الفيفا جو افالونج الفساد.